شو صالح. وعليكم السلام، أمور يا غالي. كنت عايز النبي يا باشا كيس رز وجهاز الزيت عافية. ها؟ عافية؟ ويا ترى الرز عايزينه عافية ولا بزيت بس اللي عافية؟ يا ابو عم اقول لك عايزين كيس رز ومزازة زيت عافية. احنا ما بنستخدمش على العافية. طب مش قلت هتستخدم العافية؟ طب ورينا عافيتك انت وهو، تعال وضع من جوا. يا نعم مالك أسواق. برضه النبي يا عم الدنيا يعني بالجبنة وربع لانشون وبزيت الزيت عافية. هي لا باينة من أولها، انت كان عايز اه عافية. يا عم وبوتشر زيت عافية. طيب يا عم ليه ساعة بفهم فيه كده مش عايز يفهم. انتوا الاتنين اتفقوا رأي واحد وعايزين زيت عافية. طب وريني العافية بتاعتكم انت وهو، تعال يا اخوي انت وهو. ما إيه يا عم مش مستغرب عنه كل ده. ده بلغ عايزين شكرة مكرونة بتتعمل في ناية. اتروقت لي انت وهو دروقتي، مش عايزين تمشيها عافية، دي اللي جبت لكم الرجالة، ورينا عافيتكم يا رجال. هو في حد معاك ولا إيه يا ابو عم؟ والله مكسرهم لي. روح يا عم روح يا عم وشك عايز تكتف بس. بالله يا ابو عم انت عامل زي النحلة كده الحكاية. مر لكن بقى تحبط على بعضيها وملتان العافية لو كنت داين بيها يا رجالة. قالوا انت ما عارف ولا السبر والله ما عايزين منك حاجة. يا ابو عم ما كانش في زيت وكيس رز ده يا ابو عم. مش عايزين مرة كنا قلنا لك على تلسام. مش عايزين يلا هان يلا هان.